السياحة. المكان كله يصير يعني محلات. شايفين؟ بعض الحين أقول آخذ كاميرا، بس همينة بعض الحين أقول لا مو كاميرا، لأنه إذا كاميرا معناها لما نطلعها فد شي مشكلة على طول. أوه شكو. ما أدري، ما باقي شي على الشحن، ما باقي شي على ال space اللي بالتليفون.